السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ حرستوني كنت ندوي مؤخرا في فيديو قصير وقلت لكم الشرح ديال انني مات لي النعناع القديم ودابا بغينا نقادو النعناع الجديد، والطريقة كيفاش غادي نقادوها بهاد التقنية بلا ما نتعذبو به، بلا ما نديرو فيه حتى شي حاجة. المهم قبل ما نديرو النعناع نوري لكم النباتات الاخرين اللي عندي هنا الشيبة، عندي الشجاج عفوا، عندي هاد النبتة ما عرفت شنو سميتها، عندي دمع الطفل، وهاد سميتو الشوفلير عاوتاني، وعندي واحد الشوفلير اخر اللي هي، وعندي هاد المكحلة عفوا. وهذا هو النعناع اللي مات ليا، شفتو مات، وبنزرع فيه هاد النعناع ان شاء الله اليوم. يعني اليوم غادي نزرع هاد النعناع، نقدر نزرعو نيت هنايا ولا لهي السطح. المهم خليكم معايا ونتلاقاو من بعد. ها هو زدنا النعناع اخوتي هنايا في الماء ديالو، حطيناه في هاد البلاصة باش نوريكم اين هبطات لي غادي نقدر نزرع دابا. خليكم من بعد ونتلاقاو. مع النعناع اش تشوفوا هاد النباتات اخرين اللي عندي، يلاه شفتهم قبل سي عندي هادو، وخصوصا عندي هاد مطيشة فايتني زرعتها مؤخرا هنايا وهي كبرت، وان شاء الله من نهار غادي نحاول عاوتاني نزرعها يعني كي مطيشة. المرة الجاية غادي تشوفوا هادي كبرت بزاف هي ولا هادي حتى هي كذلك. شفتوها اخوتي غتلقاوها كبرات بزاف، وغادي نبينها لكم نفس المكان وصافي. وعندي هنايا سجاد، وهادي دمعة الطفل، وهادي لويزة، وهذا الفريز، وهذا الشعلة الصبار الشعلة، وهاديك اوليفيرا. هاد الاوليفيرا عفوا بتكون هنايا ان شاء الله قريب. المهم مثلا نقدروا نديروها غدا في العشية بحال الوقيته هادي من غادي نجي من الدياليز، غادي تلقاوني ندوي لكم على اوليفيرا. ودابا غناخدو هاد اللعيبة باش ناخدو داك التراب ونخرجوه من داك النعناع اللي مات، ونعاودو نخلطوه مزيان بشي تراب جديد. هانتوما تشوفوا الفيديو بعينيكم. هادي اول حاجة نجيبوها هنا. شفتو؟ خليكم من بعد نتلاقاو. دابا خوتي غنجيبو هداك النعناع اللي كاين في ديك البلاصة في الدوزه، هو الاهم حاجة. النعناع شوفوا النباتات كي دايرين، ها هو النعناع هو هذا. شفتوه اخوتي مزيان تتشوفوا فيه. السبب علاش مات ليا دابا غادي نقول لكم شنو السبب. السبب ديالو علاش مات ليا، درت واحد الغلط كبير وانا فايتني زرعت النعناع وشفتوه في واحد الفيديو الاخر ديالو كي جا طلع زوين. وان شاء الله هادو تشوفوا هاد النعناع نيت نبغي يطلع بلاصة هادو. المهم نهار يطلع بلاصة هادو غيطلع زوين وكثيف ان شاء الله. دابا خاصنا نزرعوه هنا، تسناو دقيقة وانا معكم. ماشي اخوتي نجيبو الصاك ديالنا نسيناه تما كنيسولنا شي واحد، ونجيبو شي قرعة الماء عامرة، الا ما كانتش عامرة نصبوها حتى من بعد. دابا غير نخليو قرعة الماء ما محتاجينهاش دابا، محتاجين غير الصاك ديالنا حيت فيه المسائل ما خاصش ننساه. ودابا هداك البانيو اللي تحت فيه غير ديك المسائل ديال الزراعة، والبانيو تحتاني حاط فيه الغرس وحاط هذاك الخبز حدا داك الشيء. وصدقات ليا الفلفل الحار عفوا، صدقات مزيان. شوفوا السميتة شي اخوتي يلا تتغرب. نقدرو نضلو معنا شحال، ما عرفنا شحال الوقت غادي نضلو حتى الليل. المهم دابا غادي نزرعو النعناع، خليكم من بعد نتلاقاو. دابا خوتي راني رجعت معاكم، ودروكا غادي نحاول نحيدو هاد النعناع اللي تحرك ونشوفو اللي باقي ساد فراسو نخليوه، نحيدو اللي تحركو فقط. بحال هادي تحركات، بحال هادي نخليوها، بحال هادي تحركات. نشوفو كيفاش نديرو معاها. قاصحة يا ودي. بحال هادي ما عرفت واش نخليها ولا لا. المهم نحيدو اللي حداها شتو، وهادي كذلك وكذلك حتى هادي. شوفوا هادي حتى هي، شوفوا هادي حتى هي، وهادي حتى هي، وحتى هادي. شتي صافي حيدناهم كلهم، بقاو غير شي 3. شتي ودابا نحاولو نزرعو النعناع آخر ويصدق. شوفوا هذاك الدش تبارك الله كبرات. غادي نحاولو نزرعوها هنايا. صافي وهادي نحاولو نديروها هنا، ها هي. نغطي بها التراب مزيان ونشوفو تاني شكون هاد الكبير الفوقانية كاع شتي، ولكن خفت تكون محروقة. نظبط الزهر ديالنا وصافي. صافي زيدي شي شوية باش هداك الزدو ينزل تحت، مبغاش ينزل. صافي غير عبد الله ما توقع عليها حتى شي حاجة. وهادي اللي درت لها هاد اللعيبة شفتوها كي ولات يابسة. شوفوا دابا العجب ديالها، شتيها كي ولات. نتمناوها تنوض. وهذه حتى هي كذلك نديرها هنا هكا، شفتو وهي ولات هنايا. شوفوا تاني شكون هادي مثلا هنايا، هي ما تكونش شي هكا، هي صبحات حتى هي مسدة. شوفوا شكون تاني هادي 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 هادي، هي ما تخسرش. صافي هكاك. ودابا غادي نحاولو نجيبو شي وحدة هنا. شوفو azimut، شوفو هادي نديروها هنا، اي عفوا نتمناو من الله ومن ربي تصدق لينا هاد الطريقة هادي. ودابا نحاولو نحطو شي وحدة هنا في هاد القنيت حدا هاديك، بلاتي كاينة وحدة أخرى. مولات التويشية، شوف قداش، وشوف النعناع قداش تبارك الله. خدنا نحطوها هنا. شتي النعناع هنا. دابا كيفاش تيكون صدق زوين. نشوفو هاد الشيء باقي فيه الأمل، خليه عشتي هنايا في الماء ما يضيعش. المهم هادي تا هما ممكن نديرهم هنا. أولا ممكن هنا، هنا. وهذه هنا. المهم هذا هو النعناع، شفتو اخوتي، وهذا هو النعناع اللي عرفتو شنو كاين. مات ليا وما صدقش سبب ديك الخميرة اللي درت ليهم. ودابا ما كاينش التراب هنايا، ولكن نحاولوا مع التراب شوية نلوحو على النعناع من الفوق، من عفوا من تحت التراب. ونلوحو تاني هاد التراب تا هو كذلك. ونجمعو ليه التراب نفس الشيء ونديروه هنايا. وشوية ديال الطبخ يدار هنا. صافي. ودابا خوتي هذه هي النتيجة كي ولات. وغادي ناخدو شوية الماء من هاد النعناع بلا ما نقلبو على الماء ونعاودو نعمروه. وهاد الماء خوتي نكبوه. وها الغريب ديال الشمس. صافي. وهاد الفيديو اخوتي نقول لكم يكون غدا الاربع في وقيته نكون تندير هاد الدياليز، غتوقعو تنصل مع الصباح مع ديك 10 الصباح وقيته ديال الفطور ديالي تماك. وبين نقول لكم ديك الوقيته بالضبط من تكونوا تتفرجوا فيه، فعلوا اشتراك ودعموا القناة وبارطاجيو الفيديو، وما تنساوش التعليقات الزوينة، وما تنساوش التعليقات. الدعاء ليا من مرض القصور الكلوي، وشكرا لكم. الموعد ديالنا ان شاء الله تاني مع فيديو نيت نفس الوقت تاني غدا من نجي من ال dialyse، غادي نقاد لكم فيديو زراعة النبات ديال سميتو او نقل النبتة ديال الصبار من اوليفيرا، صبار اوليفيرا من هذيك كاس الدانون الى vase كبير. وفي ايام الجاية غادي نعاودو نشريو النبتة ديال السجاد والمكحله نكثرو منها. المهم شكرا لكم والسلام عليكم.